السلام عليكم متتبعين قناة رحلتي مع التشنج المهبلي. إذن في هذا الفيديو جيت باش نتكلم على التجربة ديالي مع هذا المرض اللي دامت لمدة 3 سنوات، واللي ما خليت فيها هاد 3 سنوات لا رقية شرعية لا أطباء لا مشيت فسخت الثقاف. المهم جميع الاشياء اللي طيح لكم على الباب اللي كنت كنقول انها غتساعدني باش تحلي هذا المشكل، جميع الابواب طرقتها وما لقيتش الحل. حتى واحد النهار وطحت في هذه القناة اللي كنتمنى الاخت صاحبه هذه القناة، ما عرفتش، ما والله الا الكلمات كيتلفوا ليا الصراحة، حيت ما واخا نعيا نشكر فيها ما غنوفيهاش الحق ديالها قسما بالله. والله القسم البنات الا العلاج سهل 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 جدا لواحد الدرجة ما تصوروش، والاخت تبارك الله عليها يعني ضابطه امورها. والله الا ننصحكم، انا كنصح يعني جميع المتشنجات ما تضيعوش الوقت، ما تضيعوش الوقت، ما تضيعوش الوقت. الا طلعت لكم هاد القناة غير هضروا مع صاحبه القناة، قسما بالله الا العلاج مضمون وفعال وفي مده وجيزة جدا. انا هضرت معها في مده لا تقل عن اسبوع والحمد لله تحلي المشكل بفضل الله وبفضل هاد السيدة هادي، الله يجازيها بالخير، الله يخلي ليها وليداتها وتشوفهم ان شاء الله في اعلى المراتب يا رب. لهذا كنصح اي بنت كتعاني من هاد المشكل ومازال لحد الان ما لقاتش الحل، ما تضيعيش الوقت اختي. الا طلعت لك هاد القناة ما تضيعيش حتى دقيقة من حياتك، قسما بالله انا تمنيت لو هاد القناة طلعت لي في العام الاول ولا العام الثاني ولا الشهر الاول ولا الشهر الثاني. للاسف انا هاد القناة ما شفتها حتى دازت 3 سنين على المشكل ديالي، والحمد لله ما ندمتش نهائيا ملي تواصلت مع صاحبه القناة، وراها انسانه طيبة والله يعمرها سلعه قسما بالله. المهم البنات حاولوا.